واش راكم؟ لاباس؟ طيبين؟ منورين؟ الحمد لله. تحياتي سيدي وسيداتي من حداده لحداده sans زيادة. الدرس تاعنا اليوم خبز تاع الهمبرجر دوتشو الصبوره وليدي. Bon، عندنا مقادير خبز تاع الهمبرجر. المكونات: عندنا الفارينه، عندنا البيض، عندنا فنجان زيت، عندنا كاس ماء دافئ، عندنا فنجان حليب، عندنا واحدة خمارة كيميائية طرونية ولا خميرة تاع الكاطو، عندنا ملعقة صغيرة زبدة ولا ملقارين، عندنا ملعقة ونصف كبيرة خميرة تاع الخبز، عندنا 3 معالق صغيرة سكر، عندنا ملعقة ونصف صغيرة ملح للتزيين واختياري ماشي إجباري، عندنا السانوج، جلجلان ولا حبة حلاوة، واش حبيتو. واللي ما يحفظش درسو مليح بالمطرق على راسو اللي ما قراش. على بركة الله. Bon، فرغوا الماء الدافي تاعنا، نخلطولو الملح والسكر والزبدة، نديرو الحليب تاعنا، نزيدو الزيت، حبيبة تاع البيض. سيدي وسيداتي، بعد ما خلطناهم مليح نديرو خميرة تاع الخبز وخميرة تاع الكاطو ونخلطو. بعد ما خلطنا نديرو الفارينة تاعنا، نديرو شغرارة في الوالا ونخلطو، نزيدو غرف ثالث ونخلطو. بعد ما لميناه فوق table de travail ولا فوق الرخامة تاعكم. هاو بعد ما لمينا العجين تاع ما يكون طري بزاف ما يكون يابس بزاف، هاو شكون داير، نغطيوه ونخليوه يخمر. بعد ما خليناه خمرت 20 دقيقة نجبدو، نديرو شوية فارينة ونجبدو العجين تاعنا تاع الهمبرجر. ما طولنا العجين تاعنا هكا، mini hamburger يجي فيه 100 غرام والهمبرجر يجي فيه 150 غرام. نبداو على بركة الله. ديرو bon، نوزنو في الميزان اللي عينك هو ميزانك. Bon، 100 غرام نخدمو تاع الميني، 100 غرام، والهمبرجر يجي 150 غرام. ايوا، بعد ما وزناهم سيدي وسيداتي نبداو نبوليو. خرجت لنا 4 تاع 150 و5 تاع 100. نبوليو العجين تاعنا. بعد ما بوليناه نبلاطيوه شوية سيدي وسيداتي. بعد ما بلاطيناه شوية سيدي وسيداتي نديرو ال dorage تاعنا. بعد ما درنا dorage زوقوه بالجلجلان ولا بحبة حلاوة ولا باش حبيتو. الخبز تاعنا تاع الهمبرجر، هاهو الخبز تاعنا تاع الهمبرجر، هاهو راح خبز اوه سخون سيدي وسيداتي، ولا غلا واش تفور. شوف شوف، ها éponge تحسبوه éponge كيف يطلع، الله يبارك. شوف، هاو كبير وهاو صغير، هاو صغير الميني سخون، هاو صغير. خبز بالطبع ولا غير سيي وهذه الوصفة ولا غير بالطبع وشباب بزاف. وديروا j'aime و abonner ونموت عليكم.